خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم قال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين قالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ولهم ما صار في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أفضل من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف أن عصيت ربي عذاب يوم عظيم يصرف عنه يوم فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير أي شيء أكبر هذا قل شهيد بيني وبينكم وإليه هذا القرآن لكم به ومن بلغ أئن تشهد أن مع الله آيات أخرى لا أشهد قل إنما إنني بريء مما تشركون الله آتاهم الجن يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون من أظلم ممن افترى على الله من هو كذب بآياته إنه لهو الظالمون ومن أحشرهم جميعا ثم للذين أشركوا وإن شركاء الذين كنتم تمون ولم تكن فتنة لا قالوا ولربنا انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضلهم ما كانوا فمنهم من يستمع إليه وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا حتى إذا جاءوك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينهون يهلك الله أنفسهم ويشعرون ولو ترى إذ وقفوا عن النار فقالوا يا ليتنا ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما يخفون من قبل ولو ردوا لما نهوا منهم لكفروا وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا ما نحن بموتين ولو ترى إذ وقفوا على رمضان شهادة بالحق قال ربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها يحملون أوزارهم على ظهورهم ولا ما يظلمون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ونار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعلمون قد نعلمه لجهدك يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون فلا كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله نطاعك من المرسلين وإن كان كبر عليك عبادهم فإن استطعت أن تبدأ نفقا في الأرض وسلما في السماء فتقوم بها ولو شاء الله جمعهم لها فكونن من أهل الذين الذين تعون والموتى
يبعثهم الله ثم يرجعون قالوا نرسل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم مثالكم ما فرت في كتاب من ثم إلى ربكم يحشرون فالذين كذبوا بآياتنا أصحابهم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله إلى صراط مستقيم